من ناحية أخرى يواصل أبطال القوات المسلحة والأمن أداءهم البطولي الرائع في مطاردة عناصر الإرهاب والتخريب وضرب أوكارها في قطاع سفيان وصعدة والملاحيض، والتصدي لمحاولات التسلل من جانب تلك العناصر إلى بعض النقاط والمواقع والمزارع ومساكن المواطنين للتمترس فيها في هدف القيام بأعمال إرهابية واعتداءات على المواطنين وأفراد القوات المسلحة والأمن. وذكر مصدر عسكري مسؤول أنه تم تنفيذ عملية عسكرية لتدمير ورشتين تابعتين للإرهابيين كانتا تستخدمان لتركيب الألغام والمتفجرات، وتقع الورشتان أسفل جبل عريج ما بين ساقين وجعدان، حيث اشتعلت فيهم النيران وظلت الانفجارات تتواصل وأعمدة النيران تشتعل في الورشتين لعدة ساعات نتيجة تدميرهما من قبل سلاحنا الجوي، في الوقت الذي تم فيه تدمير عدد من أهداف وأسلحة وعتاد الإرهابيين في منطقة العند ودماج وآل عمار وما جاورها وفي منطقة الملاحيض.